السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم فيديو جديد. اليوم غادي نشارك معكم واحد روتين بسيط. غادي نسيق السطح ديال الدار ديالي، ومن بعد غتجينا الرعده الرعده نيت غادي نشاركها معكم، يعني من بدايتها، من اللي بدات حتى يعني ملي بدات كتصب. يعني نيت قلت علاش خارجه كنسيق، طالعه نسيق في السطح، نخلي الشتا كون عارف الرعده غادي تجي نخليها هي تسيق الدنيا كلها تنقيها. ايوا الرعده حتى هي زوينه، الشتا حتى هي معاها. الحمد لله ما طفاش لينا الضوء، كنت خايفه عليه يطفى لينا الضوء، لحقاش دائما ملي تكون الرعده وكيكون هذا الجو بحال هكا تيمشي الضوء. لكن الحمد لله هاد الساعه كنهضر معكم راه هي مشات زقات، ولكن الحمد لله ما مشى لا ضوء لا والو. ونشارك معكم يعني السياق خفيف، داكشي خفيف ظريف، ماشي كلشي، يعني ماشي نشارك معكم كاع السياق كله من بدايته. غادي نصور لكم فوق من السطح ديالي البلاصه اللي كنعيش فيها، يعني الزيتون كنعيش بلاصه الشلوح. يعني الشلوح يعني معروفه بالزيتون، وبعد تكونوا الجبال. هاد الجبل بعيد علينا ماشي قريب، هو كيبان بحال قريب هو راه بعيد. ومن بعد غادي نخرجكم معايا نضرب بكم دوره في عين سردون، غنضرب يعني واحد شويه منها حتى هي نشاركو معاكم، نوري لكم الجو كي عندنا داير. واصلا كان بادي عندنا داك بادي شويه ديال العجاج وسميتو، اني قلت نطلع نسيق، يبغوا يطلعوا الدراري للسطح، الجو سخون في الدار. ولكن من بعد جات الرعده صافي تخربق القضيه. الساعه حنا مازال ما عرفناش غنطلعوا للسطح، لا مازال كتصب الشتا. الجو بحال هكا كان بادي، واني انا سيقت باش تعرفوا يعني بديت السياق والشتا غادي تصب. ما صبرتش، يعني عارفه الجو كيبان يعني فيه الرعده، يعني غادي تشوفوا يعني السما غادي نوريها لكم. يعني بادي يعني الجو شويه تنقول المحال، حقاش شحال كاع هاد الايام كدير بحال هكا، كيكون الجو بحال هكا ما شوفوا السطح كدير بالعجاج. هاد الايامات عندنا العجاج نيت، وما كنطلعوش ليه بزاف، اكثر يكونوا خارجين. واليوم طلعت نسيقو باش نجلسوا فيه، ولكني من بعد ما غاديش نجلسوا. الجو كي داير عندنا، الجو عندنا هاد الايامات عندنا الجو شويه مع هاد الرعده والشتا العجاج. ايامات العجاج اليوم كاينه الرعده. شوفوا السما كي دايره، يعني الجو فيها باينه غتصب. شوف يعني هنا مشات الشمس كتغرب، كيبان عاد داك الضوء ديالها سبحان الله فوق من الغمام، تيبان داك الضوء ديالها. ورغم ذلك مشيت كنسيق، بدا كملت السياق عاد هي تبدا كتصب. قلت ليه وشتا ماشي مشكل، ضروري الواحد تيبغي يسيق. يعني انت تشوفي داك المنظر ديال العجاج في الدنيا موسخه كتقولي المهم نحيد داك الوسخ. يعني ولادي كيطلعوا ضروري كينزلوا الوسخ معاهم للدار والدروج مع هاد العجاج، يعني كل نهار. ونفس يعني نفس السيستم ديال العجاج كيخربق الدنيا. يعني هنا راه مشيت سيقت نصف ديال السطح. شوفوا كي ولا دايره الجو مشى كيخسر النيت، كتشابك هذوك اللي سميتهم الضباب حتى تيتشابك مع بعضياته. يعني هنا بدا البرق صافي، يعني مره كيضرب داك البرق النيت كيخلع، كنخاف منه انا الصراحه. هذا الجو ديال الرعده شويه كيخلعني، ما كنبقاش فيها، يبدا بحال هكا صافي كنحيد ندخل. هنا بدات كتصب صافي، بدا يعني
ما بدات كتصبح حتى ظلام الظلمه، يعني مشى الجو، مشى الليل كي بدا الليل عاد بدات كتصب صافي. هنا قلت ليها المهم كملت السياق، تزيد تكمل حتى هي تسيق مزيان لينا الجو. شوفوا كي داير البرق النيت كيضرب. نشوفوا. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو بطبيعه الحال. الا عجبكم ما تنساوش ديروا لايك وتضغطوا على زر الاشتراك. نخليكم مع هذه الجوله في عين سردون، خرجنا لها حتى هي ضربنا فيها واحد الدويره ضروري، يعني جدوا فيها بزاف د الحوايج ولات يعني زوينه اكثر يعني قبل ملي كانت. بغيت واحد نمشي لانتي. ها؟ نمشي هذاك التحليل نمشي لانتي. ها؟ هذاك التحليل